في العاب بس وحده، في العاب اثنين، شايفين؟ هنيك على الالعاب وهون العاب، عشان اذا بدك تجي خلص اقعد هنيك وبتنسى اولادك هون. يا سلام. نقعد نظبط الفطور، كفو تحطوا لنا الفطور، حدا يحط لنا الفطور، انا ملتهي بالكاميرا. تمام عم صور انا. يا جماعة الفطور حاولوا اذا بدكم فول، مسبحة، فلافل. هلا والله يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا تمام. اليوم هيك رايحين فيديو بجنن، رايحين على الحديقة، ماجي حديقة الحيوانات. فتنا عليها وقتها مرة، ريحت فيها، قلت بدي صوركم فيها، كثير عجبتني لأنه فمثل ما انتم عجبتكم هذيك الحديقة تبع الجاحظ صورنا لكم فيها وقتها. حط لنا ال like وكمل. اخيرا يا جماعة بعد عناء طويل وصلنا على الحديقة. احنا ما شاء الله السيارات دحين دحل، وصلنا على استراد العدوي. ها شايفين حديقة الحيوان اذا مبينة معكم صايرة هنيك، يعني عم يقولوا لك انه هيك صايرة هنيك حديقة الحيوان. وقت اجينا صورنا لكم فيها فيديو بتلاقوها تحت بالرابط. وهي هون استراد العدوي، ما شاء الله ما في حدا. هي هي الحديقة اللي عم بقول لكم عليها، ريحت فيها وقت اجيت على حديقة الحيوان، كثير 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 حلوة. استراد العدوي يا جماعة، هنيك صايرة حديقة الحيوانات هنيك تقريبا هيك شيء يعني. فشرفوا معنا على الحديقة. هي مدخل الحديقة، مو شايفين؟ مو شايفين؟ هي الحديقة فاضي ما في حدا ابدا، متعودين نجي ما في حدا. فجايبين هيك فطوراتنا لنفطر الصبح بكير هيك على رواق وقهوة ومع قهوة، ما بنعرف وين بدنا نقعد. وين بدك تقعد على؟ والله خلينا نقعد بالملعب شوي، شو رأيك؟ منه بنلعب طابة ومنه نتسلى شوي. مكان العالم الملعب، هلا بنروح على الملعب دغري، بلا فطور بلا بطيخ. قاعدين عم يلعبوا هنيك. هي هون مي يا جماعة، إذا بدكم تشربوا هون هون. مو بس هذا، لا ومي إذا بدك تشرب مي. والله باردة. ها هو يا عيني عليك، رواق معلم، رواق مسيك. يلا شلون؟ شايفين يا جماعة هنيك الملعب عم يلعبوا، ف بدنا نروح لنا شي هيك مكان. هنيك الالعاب، ليك الالعاب، ليك الالعاب، طلع الالعاب. بدنا نروح لنا شي قرنة نقعد فيها، نفطر، نظبط امورنا. بس هلا اعطوني رايكم هيك بالحديقة، شو رايكم؟ والله حلوة، صايرة على استراد العدوي مقابل حديقة الحيوان. حلوة يعني، خارج انك تعمل فيها رياضة صباحية. شوف البنايات ما احلاها، ما شاء الله تبارك الرحمن. واخيرا قعدنا هون هيك فسحة، هينيك الالعاب، نقعد نظبط الفطور. كفو تحطوا لنا الفطور، حدا يحط لنا الفطور، انا ملتهي بالكاميرا. تمام عم صور انا. ف اعطوني رايكم هيك بالحديقة، هيك هيك شو رايكم بالالعاب؟ ما العاب من 10. مثل ما شايفين يا جماعة انا حاعملكم هيك جولة خفيفة، هنيك عم يحضروا لنا الاكل والفطور وعالم عم تلعب طابة وشو بيعرفني. فبدي اعمل لكم هيك جولة خفيفة بالحديقة. هلا نحن تقريبا بيننا وبين استراد، بس هذا الحيط استراد ورا استراد العدوي. شل. بس تعرفوا شو المصيبة؟ المصيبة إذا نزلت المطر علينا ساعتها أنو هي هون ألعاب إن شاء الله كبيرة نوعا ما. شايفين لي هون؟ والله حلوة. حديقة تانية، ألعاب تانية. هي هون العدوي، عدوي 5 مدري شو كاتب. هي هون جامع يا جماعة، جامع. والله كبيرة الحديقة، حلوة يعني. خضارة حلو، فاضية هيك والله ما بعرف ليش هيك العالم. يعني الساعة 10 وشوي، شو 10 وشوي؟ الساعة 11 صارت، الساعة 11. لا ممكن لقطة هيك. ما شاء الله على الخضار، تبارك الرحمن. جيتكم من هنيك هلا رايح هيك. هي هون هيك تقريبا نفس هيك، نفس هنيك، هون هيك. Sorry. والله كبيرة، والله كبيرة الصراحة، عندي مش كبيرة وليه أنا ما مفكرها هيك. ما شاء الله شو كبيرة. نروح لجوا لجوا، خلاص بكفي لهون. هيك يا جماعة ما أحلاها. Wow جنة. هي طلعت الشمس معناتها ما في مطر. Wow. هون إذا بدك تقعد هون إذا كانت نازلة المطر، أنا دغري حافظهم. بتجنن بالحديقة يا جماعة اليوم. اعطوني رأيكم فيها. راجع عند الشباب طولت عليهم. اعطوني رأيكم بهيك الحديقة، أي أحلى، هي ولا الجاحظ هاي؟ أنا والله هي حلوة وديك حلوة، يعني كل واحد له شيء بالنسبة لي، يعني كل واحد له ميزات. تنتين حلوين، بس انتو هيك اي عجبتكم أكثر مثلا؟ شو رأيكم بهالسلسلة مثلا نمشي على انه نصور لكم حدائق سوريا مثلا، حدائق بسوريا كمان حلوة، هي فكرة متابع. وتحية عن جد كتير طيبة لكل المتابعين اللي بيعلقوا تعليق حلو عن جد، يعني ما شاء الله تعليقات بتخليك يعني إذا بدك تقطع ما تقطع. ما شاء الله نحن بنكبر فيكم والله، وهيك محبتكم الغالية ومحبتنا إلكم، وإن شاء الله تشوفونا هيك يوتيوبر عم نصور لكم كل سوريا، نطلع على محافظات، ننزل على محافظات إن شاء الله بإذن الله. فلا تنسى الاشتراك، هو يعني اشتراك ما بيكلف شيء، ما بعرف بيكلف شيء، ما بيكلف. فضغط الاشتراك وضغط الجرس عليه مشان يجيك كل جديد مني. يا جماعة الفطور حاولوا إذا بدكم فول، مسبحة، فلافل. شوفوا يا جماعة ما في إلا ما يطبقونا بالأكل، خلص ما لازم تاكل. شو بدك تعمل معه؟ خلص اتركهم. شو ما عندنا شيء طعمية، لحمة ما لك شو لحمة؟ لا مرتديلا ما عندنا شيء. فول عم ناكل، شو بدكم؟ هلا كانت هون واقفة. الفيديو تبعنا اليوم يا جماعة ان شاء الله يكون عجبكم من قلب هالحديقة. بدكم لا تنسوا ال like، وهيك علقوا لنا على افكار فيديوهات حلوة تكون مثلكم. و سلام.